سلام، لحقنا train تاع احمد اللي على بالكم بلا ما نقولوا اسمه، درناه جا هايل، كيكة ولا الذ منها. نبداو الوصفة. شوفوا، جبنا كيك واجد تقدروا تخدموه، جبنا كيك شوكولا تقدروا تبدلوه. حكمت حليب الشوكولا شمختو به بهذه الطريقة. نروحو نخدمو الكريمة تاعنا، كريمة سائله، كريمة الخفق اللي تطلع ولا powder chantilly ماشي مشكل. درنا حليب نيسلي مركز، اي جبن كريمي، ماسكاربون ولا اللي حبيتو. زدت عليه انايا flan تاع banane كيما تحبوا باش تنكهوه، وحركت جيدا، تحصلت على هذه الكريمة، حطيتها فوق الطبقة الاولى. دوك نروحو نوجدو طبقه تاع الشوكولا، ganache chocolat، كريمة سائله ساخنة مع الشوكولا 200 غرام، 200 ملي. حركتهم، تحصلنا على هذه الشوكولا. راح ناخذ منها 3 ملاعق باش ندير ال choco cups ديالنا ولا ال coco cups ديالنا. درتو معاها بهذه الطريقة، ما تكثروش الشوكولا هكذا باش ما تغنجق لكمش. زدت حطيتها في هذا الاناء باش ندير لها الكاكاو. ما ديروش المر، ديروا هذا ال marron clair ماشي ال foncé. حركوهم جيدا، تتحصلوا على هذا ال crispy هكذايا. خليتها بردت لي شويه. شوفوا كيفاش جات، ما شاء الله تشهي. جربوها ولحقوا الترند ديالها.